طبعا هنا الدراجة ركبناها كاملة. ركبت البنرات اللي قدام، الشنط الصغار الأمامية. وثبتهن بالبلاستيك عشان ما تتحرك بوسط الكرتون. طيب، من الشغلات الأساسية على أساس الواحد يعرف لما يبغى يشحن دراجة معه. واحد، بعد ما تاخذ كرتون مناسب للدراجة، تمر أقرب محل دراجات عندكم في المنطقة وتاخذ منه الكرتون حق دراجة مناسبة بحجم دراجتك. أفضل شيء إنك تاخذ حجم دراجتك. بعدين بعد ما تاخذها وتركب الدراجة، تفك الكفر الأمامي، تمشر كفراتك عشان ضغط الطيارة ما يفقعها. وتفك الدركسون، تخليه على الجنب بالشكل هذا. بعد ما تخلص من هذا كله، تركبه في الكرتون، تتأكد انه كلش يصير تمام. تجي الوزن، الميزان، تجي عند الميزان وتحط الكرتون عليه بالوسط على اساس تعرف كم يصل. مثلا هنا انا عندي وزني يعني طلع عليه 24 كيلو، اللي هو الكرتون هذا 24 كيلو. طبعا عشان تتأكد من الخطوط يبغى لك تعرف كم الوزن المسموح فيه في بالنسبة للخطوط اللي انت راح تسافر عليها. طبعا ما عندي انا الا بس الكرتون والشنطتين هذه في الزاوية بس. الحين دخلت المطار، متجه. هذا ابو عابد سيكلي الحين بكرتونه والشنط ثنتين، شنطة الظهر واللابتوب. هذه شنطتين حطيتها بوسط الكرتون. رايح تقول الطيارة صغيرة ما تاخذ الكرتون هذا، طيارتهم يقول 60 راكب، فيقول الكرتون هذا كبير مرة ما يركب. فوش اسوي الحين؟ وش الحل عشان اروح لعمان وابدا رحلتي؟ يقول لازم تشحنها طيارة ثانية حقت شحن. ابى اروح بكرة الصباح ان شاء الله ادور اشحنها كارغو، تروح تسبقني بعدين اغير تذكرتي اليوم اللي بعده واستلمها من عمان. تصير سالفة بس شو اسوي؟ خيرة ما يندرى، خيرة، كل شيء خيرة. حجزت على الخطوط القطرية اليوم الصباح، كنت بشحن امس الدراجة وكذا على الشحن العادي الطيار، شركة طيار، قالوا لي بعد 5 ايام. اضطريت وش اسوي؟ اكنسل حجزي على الخطوط العمانية واحجز على القطرية بتذكرة ثانية بسعر 2000 وزيادة. والمشكلة الوزن حقهم 30 كيلو، فاضطريت اني ازيد 415 ريال، قيمة 6 كيلو زيادة او 7 كيلو زيادة. فهذه مشكلة كلها عشان اركب طيارة اكبر من الطيارة اللي امس كنت حاجز عليها، كنت حاجز على 60 مقعد وهذه 250 مقعد. برد هنا مرة. نمت هذه بوابتي. السلام عليكم. طبعا بركب الدراجة الحين وبعدها ننطلق المسقط. الحين الفرق ان الجو شوي يعني صراحة في رطوبة شوي بس مو بحر، فكويس. خلاص تقريبا خلصت دراجة، بس ركبها الحين وخلاص اعبي كفرات.
اليوم طلعت لشاطئ القرم، وزعت بروشرات، ولا اله الا الله ايش بعد، وزعت بروشرات على عوائل، فما قدرت اصور معهم لانه تمنيت اني اصور معهم بس ما قدرت اصور معهم. ف يعني كان مكان صراحه حلو، مليان ناس، مليان عالم، فهذه ميزه يعني صراحه. قدرت اوزع بروشرات يعني عددها طيب، وفي ناس كثير يعني كانوا متحمسين لموضوع الفكره، فالحمد لله. الحين خلاص باقي تقريبا 10 كيلو، بدور لي مكان اتعشى فيه، بعدين اطلع الفندق وبنام عشان استعداد بكره الصباح اطلع من مسقط باذن الله. فبالنسبه لليوم الاول الحمد لله ان شاء الله نقول انه تم بنجاح. الشيء الوحيد اللي ما سويته اني ما اخذت صوره عند معلم او شيء، راح الوقت كله على الشاطئ، فممكن بكره وانا طالع من مسقط ان شاء الله. السلام عليكم. طبعا اليوم انا قاعد امشي في الطريق بالحر، يعني الساعة 11 ونص 12 كذا بالكثير، الا ما ادري الا سيارة كانت وراي طقت لي بوري، دخلت عليها كذا شوي، بعدين قعدت اتعذر. الا الرجال الطيب هذا اللي هو سيف المالكي، طبعا الرجال هذا ما قصر الا قال لي تجي معي لبيتي ونضيفك ونوكلك الحلوى العمانية، وقطع لي البرتقال وقطع لي التفاح، الله يبيض وجهك، جزاه الجنه. يعني ما قصر صراحه، وخلاني اريح في البراد في المكيف، يعني بيض الله وجهه، ما قصر صراحه معك. الله يعطيك العافيه. الله يبارك. هذا الشيء قليل. الله يبارك فيك. هذا يعني الصراحه شيء قليل وانت تستاهل كثير. الله يبارك فيك. الله يبارك. نحن اخوه، فاول حاجه نحن اخوه يعني. يجعلك تسلم. جزاك الله خير، وان شاء الله تعود الزياره يعني ان شاء الله. نتمنى لك والله. انا اللي جاي ان شاء الله هنا، وانت لك جاي عندنا بعد، وانت لك جاي عندنا. والله لي الشرف العظيم. الله يبارك فيك. اقسم لك لي الشرف العظيم. يعني ما قصر صراحه معي، يعطيه العافيه. هذا الابديت حق اليوم الثاني، يعطيكم العافيه. طبعا من انطلقت من عنده مشيت واخذت شويه وبدا العج، الجو يتغير. طبعا لبست لا يجي احد يطيرني من ورا ما يشوفني، وبكمل طريقي لين اشوف اذا زاد العج عن يعني حده، شفت لي مكان وقعدت فيه لين يخف، او اذا كان زي كذا تقريبا فانا واصلت طريقي ان شاء الله. السعودية لا الرياض. بمر دول الخليج كلها انا. الحين تطلع ادخل الامارات، بعدين ادخل الامارات، بعدين على قطر، بعدين البحرين، بعدين الكويت، بعدين اروح الرياض. مشوار طويل. الحر مشكلة. انا رحت بالسيارة للبحرين وطاح حيلي. طبعا الحين انا في الخيمة، هذه اول ليلة في الخيمة، وثاني يوم في عمان. اليوم سكت الخط راح كان ممتع وجميل يعني ومكر، بس الحمد لله. هذا المنظر برا خيمتي. طبعا ما لقيت مكان افضل من هذا، الطريق كله كذا بيوت قرى صغيرة جنب بعض، فما لقيت يعني مكان اقل ازعاج، بس هذا يعتبر نوعا ما كويس. لا اله الا الله. الساعة الحين تقريبا 8 بالليل، جاء وقت النوم. الجو صراحة مو بزين، حر. توني قايم، الساعة الحين الساعة 55 دقيقة، الشمس توها ما طلعت، في عصفور ازعجني من اليوم وهو قاعد يطلع اصوات. طيب الحين بتوكل على الله، بتوجه لم صحار، باقي عليها 80 كيلو. دخلت مطعم افطر، ادري اليوم حسيت تعبان، عجزت يعني تقريبا ساعة وانا منطلق. تعب مرهق، ما ادري ليه، ادري بسبب الجو، لان الجو مرة حار، رطوبة، مات حيلي. فقلت خليني اوقف افطر لاني ما فطرت، انا بنطلق شوي يعني على بالي، بس يبدو انه عشاني جايع يمكن هذا اللي هد حيلي. جيت بوفية كذا بفطر فيها واشوف. طبعا حر اليوم، رطوبة، الجو دمار،
الحين الساعة تقريبا 11 ما عاد اقدر اكمل صراحة من الجو مرة متعب. عشان كذا وش قلت اسوي؟ قلت ما الا جيت تحت الشجرة طبعا على الشارع بريح انام الى جت الساعة 3 كملت مشوار. الطريق هذا كله منور بالليل فبكمل حتى طريقي بالليل بمشي يعني عشان اتجنب ذا الحر صراحة. شو اسوي ما الا كذا يعني مخطط اني الليل لازم اوقف اريح بس ولو. هنا في الخليج اعكس الآية بالليل امشي صراحة موضوع متعب يعني. لو انه حر الحالة كان عادي بس حر الرطوبة ما اقدر اتحمل يعني. الحر متعود عليه بس الرطوبة تذبح زيادة. طبعا الطريق كذا من انطلقت من مسقط والطريق هذا بالشكل ذا امشي على طريق زي هذا خدمة والبيوت يمين الشارع العام يسار في مطبات الطريق طبعا قلق شوي بس هذا المناظر اللي قدامي يعني تتكرر شمس حر رطوبة جدران شجر شمس حر رطوبة جدران شجر. طبعا لما اقول شجر اقول طلح. طبعا هذه بوابة صحار او ولاية صحار او مدينة صحار اظن يسمونها ولاية اسمها صحار مو بصحار صحار. المهم بعد ما قيلت شوي انطلقت وتوني اصل صحار. هاي البوابة حقت دخول المدينة نفسها. طبعا المدينة الظاهر تجي هي رقم 2 على في عمان يعني مسقط رقم 1 وهي بعدين رقم 2 يعني صحار تعتبر ثاني مدينة. دخلت اتغدى شبعت الحمد لله طلعت لقيت الجو مختلف. شوف الحين الجو كيف صاير براد يعني ابرد شوي لان الشمس بدت ما ادري تونا 3 يعني ايش بدت تسوي. المهم الجو بدا يضبط فبكمل ان شاء الله بدخل جوا وبفرق على طول من الامارات. طبعا المفرق من صحار الى الحدود او المنفذ 120 يمكن ما متاكد 120 او 140 فبحاول اقطع منها على الاقل شيء يعني اليوم عشان بكره يصير خلاص انهي اليوم في المنفذ باذن الله لانه بكره منطقه جبليه فيقولون انها جبال وفيها مرتفعات فيصير متعبه احتمال يمكن اقضيها بيوم او يومين ما متاكد. طبعا على كلام الناس انا ما شفتها لكن في الخريطه الارتفاع حقها مو بعالي لكن ما ندري نروح نشوف. لي كم كيلو وانا قاعد امشي مع ذا الشارع كله عشان ادور مع الشارع الثاني ما قدرت. طبعا في كباري ورا والنشبه وشو فيه كل الطريق وانا قاعد امشي وظني واقف قاعد السيارة تخف عشان بطمر على الشارع الثاني. طبعا سيكلي ثقيل ما اقدر اشيله السيارات ما عندها نية تخلص. طبعا الطريق المفروض اللي ياخذه بعيد يعني تخيل قاعد امشي سيده بس عشان ادور لي مكان افرق معه كل الذي فيها جسر ما اقدر اطمر معه فهذا احسن مكان مشجر وبطمره. طبعا قاعد امشي بالليل الحين من صحار الى البريمي. طبعا ما براح بمفرق البريمي بس في مفرق ثاني جنبي يدخلني على العين. اذا الطريق بتل منور زي كذا كملت 100 كيلو هذه الليله بمشي لين يوقف النور. السلام عليكم ونشوف ايش يصير عليه الوضع. والله هي طلعات متعبه من اليوم انا قاعد اطلع واطلع بس كان نزله واحده قبل وهناك اشوف النبات كلها بتنزل احتمال تكون نزله احتمال تكون غش الطريق والله متعب من جد. لازلنا في صعود كل هذه جسور وهذه جبال صراحة المنطقة مرة شاهقة يعني جبالها ولازلنا قاعدين نطلع وإلى الآن تقريبا مشيت حدود 40 كيلو وما في ولا بقالة ولا محطة لكن رزقني ربي لقيت مسجد في زي كذا
زي شوف المسجد اللي هناك بين الجبال زي كذا، شفت منارته من بعيد، وقف دراجتي على الطريق، رحت امشي، عبيت مويه اشوى، معي مويه بس قلت ابغى مويه بارده، يوم شفت المسجد اشتهيت مويه بارده. فالطريق هذا صراحه ما في محطات، ما في شيء، الى الحين 40 كيلو ما شفنا شيء، عاد نشوف قدام اذا ممكن نشوف شيء ولا لا. طبعا وصلت المنفذ، هذا الحين بشوف يدخلوني ولا لا. والله انا تعبت. خلصنا الجبال وقلقها، الحين رايحين خلاص الامارات. طبعا عمان دخلوني عادي، اعطوني ورقه وختموها وخذوها مني وكل شيء. الحين اللي قدامي الحدود الاماراتيه، خلاص التفتيش الاماراتي بعدين ادخل. الفله وشي؟ اني انتهيت من الجبال وقلقها، افتكيت خلاص ما عاد في قدامي جبال لين اوصل المجمع الظاهر او شيء. ما في جبال المجمع، بس اقصد كنجد يعني، نجد لانها فوق يعني. المهم خلصت ما عاد في شيء، ظلت حجاج وناسه. طبعا خلصت الحين منفذ الامارات، صراحه كانوا مره طيبين الشباب، طلعوا وسلموا علي وقعدوا يسولفون معي ومن وين وكيف ورايح. توقعت انه يعني بيقولون لا ممنوع بالدراجه، بس صراحه كلهم كانوا مره لذيذين يعني. صراحه الشعب الاماراتي يعطيكم العافيه، شكرا على الاخلاق هذه، صراحه ابداع. خلاص ما عاد بقى الا قدامي هذا واطلع من الحدود. يزين صارت قمره كذا، ودك انك كل يوم قمره، ما عندي مانع امشي بالليل ابرد وتشوف. طبعا من الاشياء الممتعه اللي انا سويتها في الرحله هذه اني قاعد امشي بدون خرائط، بدون مابات، بدون GPS. قلت بعتمد على بس اللوحات، بحكم انه دول الخليج مثل السعوديه ما في فرق، واذا تورطت تسال اي احد. عشان كذا خط سيري كذا، قاعد امشي على عماها. وين بروح اليوم؟ بروح لم العين، اوكي وين العين معاه؟ يمين يسار فوق تحت. وين بروح بكره؟ بروح ابو ظبي وين معاه؟ يمين يسار فوق تحت زي كذا. فمتعه صراحه. طبعا معروف ان هذه العين اللي قدامي الانوار ذيك هي مدينه العين، هذه الامارات. داخلين بالليل، يبدو اني بريح يوم كامل في العين. بكره الصباح او العصر اروح ادور في المولات، نوزع بروشرات وكذا وبس.